مصلحتنا ومصلحة البلاد ما نبخلوش على تونس ونقيدوا في الانتخابات. مصلحة البلاد لازمنا نقيدوا في الانتخابات. وإن شاء الله الناس الكل تمشي تقيد وتنتخب. باش نوصلوا صوتنا ومن بعد الناس كل ما نندموش لازم نقيدوا في الانتخابات. أنا قيدت 2011 وقيدت 2014، ما زلت حاير شكون باش ننتخب، ما أهم حاجة اللي قيدت ومازال عندي الوقت ونختار في عقلي. قيدت ولا؟ كيفاش؟ انتخابات. كيفاش؟ يا عم بالتليفون تو نجمة 195 نجمة. ايه؟ نمرو بطاقة تعريف. نجمة مركز الاقتراع ديال. مصلحتنا ومصلحة البلاد نقيدوا في الانتخابات. جوهرة FM. جوهرة FM. الدنيا وما فيها.